بقية القصة تتوقع الصحيفة أن احتمالات عودة النجم البرازيلي إلى برشلونة ضئيلة استنادا لعدة اعتبارات منها مسار المفاوضات بين الطرفين. ففي الجولة الأولى تقول ماركا إن نيمار كان هادئا وخجولا ومبتسما، بينما تغيرت نبرته وسلوكه في المفاوضات الثانية مع بارتوميو والتي كانت صعبة وشاقة، ما يعني أن نيمار قد حسم أمره بنسبة كبيرة مع باريس سان جيرمان، وأن المغادرة مسألة وقت فقط حسب رأي الصحيفة. نبقى مع الصحافة الإسبانية الآن إلى صحيفة آس التي ركزت على زيارة لاعب برشلونة نيمار لغرف تبديل الملابس الخاصة بريال مدريد، وتساءلت هل هو الوداع؟ الصحيفة كتبت أن نجم برشلونة الدولي البرازيلي نيمار زار غرف تبديل الملابس الخاصة بالفريق الملكي، وتبادل أطراف الحديث مع العديد من اللاعبين على غرار مارسيلو وراموس لمدة ربع ساعة، ثم غادر بعدها وبحوزته قميصان لفريق الميرينجي. وتساءلت الصحيفة هل يعني ذلك أن نيمار عقد العزم على المغادرة وجاء ليودع الريال ولاعبيه والدي نيمار؟ مصادر مقربة من النادي الكتالوني أوضحت أن نيمار ووالده ينتظران مبلغا ماديا قيمته 26 مليون يورو، وذلك بعد إعلان التجديد في الأول من يوليو تموز العام الماضي وحتى العام 2021. لكن الدولي البرازيلي قد وافق على تأجيل المبلغ لعام آخر، مشيرة إلى أن الفترة الزمنية لبرشلونة تنتهي يوم 31 من الشهر الجاري، لذلك قد يكون هناك انتظار من نيمار للحصول على المبلغ كي يعلن الرحيل الرسمي إلى